صباح الفل، صباح الروقان، صباح المتعه، صباح كل حاجه حلوه. عارف لما حد يقول لك انا ظبطت دماغي؟ ده بالظبط في الكوره. انا ظبطت دماغي كرويا فعلا. مباراه فعلا تدخل الدماغ، فعلا مباراه ممتعه جدا، فعلا مباراه من المباريات القليله اللي ممكن تشوفها في حياتك على مستوى كل حاجه، على مستوى المتعه، على مستوى الاداء، على مستوى الاهداف، على مستوى جمال الاهداف. مباراه النصر والاهلي امبارح تقدر تقول خدنا منها كده قنبلتين او صاروخين اتفجروا من النصر في وش حاجتين، في وش انديه الدوري وفي وش اي حد كان مشكك في الدوري السعودي. اولا في وش اي حد مش كان مشكك في الدوري السعودي ان انت شفت امبارح مباراه كلاسيكو عالميه، مباراه كلاسيكو فعلا من المباريات اللي بنشوفها على مستوى عالي جدا في اوروبا، من المباريات اللي بنشوفها فعلا على مستوى عالي في دوري ابطال اوروبا. انت احيانا يا جدع بتشوف مباريات في دوري ابطال اوروبا تبقى مش عايز تتفرج عليها، ليه؟ لان المباراه ضعيفه. واحيانا بتشوف مباراه في دوري ابطال اوروبا من المباريات العاليه جدا. انا شايف ان مباراه امبارح دي فعلا من المباريات العاليه اللي ممكن تشوفها في دوري ابطال اوروبا، خاصه ان فيها كل حاجه انت تتمناها، فيها خصمين اقوياء، ده قوي وده قوي، وده ند لده وده ند لده، فيها اهداف، فيها اثاره، المباراه رايحه جايه، المباراه ممتعه، كل حاجه حلوه تقدر تطلبها او كنت تتمناها ان انت تشوفها في مباراه كره قدم انت شفتها امبارح في مباراه النصر والاهلي. فالمباراه دي فعلا خير دليل لاي حد وخير رد لاي حد كان مشكك في الدوري السعودي او مشكك في متعه الدوري السعودي او مشكك في نجاح الدوري السعودي. انا حد امبارح بيقول لي، حد من جماهير النصر بيقول لي والله انا فرحان بالاداء وبالمتعه وبالاثاره اكتر من فرحتي بالثلاث نقاط واكتر من فرحتي بان احنا فزنا بالمباراه، من كميه المتعه اللي احنا فعلا شفناها في المباراه. يا جماعه فعلا مباراه ممتعه جدا، فعلا المباراه كانت مفاجاه لاي حد. احنا شفنا قبل كده اوكي مباراه الاتحاد والهلال وكانت فعلا مباراه ممتعه جدا، بس الواحد ما توقعش ان كل كلاسيكو هيبقى بالمتعه دي، كل مباراه ديربي هتبقى بالمتعه دي، كل مباراه ما بين خصم قوي وخصم قوي هتكون بالاداء وبالاثاره وبالمتعه دي. فعلا فاجئونا امبارح باداء كان فائق التوقعات. احنا توقعنا انها هتبقى مباراه حلوه بس ما توقعناش ان هي هتبقى بالحلاوه دي وبالمتعه دي. ففعلا برافو فعلا والله. الصاروخ الثاني او القنبله الثانيه في وش انديه الدوري من النصر، ان النصر كله كان متخيل ان النصر بعيد، اول مباراتين في الدوري النصر اتهزمهم، امبارح النصر فعلا بيتفجر. امبارح النصر دلوقتي 5 مباريات على التوالي كلهم فوز وكلهم باداء وكلهم باهداف عاليه. دلوقتي كريستيانو هو هداف الدوري، كريستيانو هداف الدوري السعودي اللي كله كان بيقول لك منتهي. كريستيانو دلوقتي يا جدع معاه 9 اهداف من 7 جولات وتقريبا ما لعبش مباراتين. انت متخيل الوضع عامل ازاي؟ انت متخيل اداء النصر عامل ازاي؟ كريستيانو هداف الدوري السعودي حاليا في سنه ده، في سن ال 38، والنصر دلوقتي بيحذر كل انديه الدوري، كل اللي كان شايف ان مقدمه الجدول هتبقى ممكن محصوره على الاتحاد والهلال والاهلي وممكن التعاون، لا النصر دلوقتي بيرد. النصر دلوقتي خلاص قرب خالص. النصر دلوقتي 15 بونت بينه وما بين الاتحاد يا دوب فقط 3 بونت. تخيل متعه الدوري السعودي عامله ازاي، تخيل الامتاع اللي في الدوري السعودي عامل ازاي. وما اقدرش انسى اشكر كل واحد بيكتب لي كومنت، كل واحد بيكتب لي تعليق، كميه حب بشوفها في التعليقات وكميه تقدير وكميه احترام من اخواتي في السعوديه. بجد حاجه محترمه جدا وحاجه كويسه جدا. كلنا واحد وكلنا اخوات، وشرف ليا ان انا اتكلم على الدوري السعودي لانه دوري بيمثل كل انسان عربي، دوري بيمثل كل انسان محب للسعوديه، دوري بيمثل كل انسان محب لكره القدم. فانا يشرفني جدا ان انا بتكلم على الدوري السعودي، ويسعدني جدا تعليقاتكم وحبكم الكبير اللي انا بشوفه في التعليقات. اي حد لو اول مره تشوفني وعجبك الفيديو لا تنسى زي ما بيقولوا الاشتراك واللايك، لانه مؤشر ليا ان الفيديو عجبك وبيدعمني وبيساعدني ان انا استمر اكتر واكتر. سلام.